bonjour، كيفك شرشورة؟ ايه هلا اوعيت. لحظة بس خليني اقول bonjour لل followers تبعي على تويتر. bonjour كلكن. ايه شرشورة، انت صار لازم تفتحي account على تويتر. نحن الفنانات دغري بيصير عنا الوف ال followers. حبيبتي انا كل ما ينزل لي كليب على ال TV بيلحقني شي 10,000 followers. لحظة بس تقلن اني عم بشرب ال coffee تبعي. هلا وقت ال coffee. شو طيبة. شرشورة، هيدا الحلو بتويتر، شو ما عملتي بتحطي تغريدة والألوف اللاحقينك بيعرفوا شو عملتي. مثلا أنا هلأ صار جاييني 50 صحة وصحتين على ال coffee. حلو تويتر. ايه لازم تفتحي account. هيداك النهار رحت على مطعم زيت الزيتون، حطيت tweet اني انا رايحة لهونيك، وحياتك وصلت وشي 100 fans حاملين ورود وناطريني على الباب. حلو تويتر، ايه حلو كتير. يلا شرشورة انا بدي فوت اخد دوش، هلا برجع بحكيكي. okay يلا بس تعمل لهم tweet. I will take my shower now. شفتي شرشورة؟ حتى الدوش فيك تخبريهم عن وقته. تحممتي؟ اي متى؟ هلا ياي فينا نشوف. شرشورة هودي ال fans جايين يحضروا ال shower. مرحبا يا تحممتي وخلصتي؟ بدك حدا يحف عندك ظهرك؟ أنا شاطر بالحف. حلو هالوتر حلو.